نحن مجموعة من الشباب نقوم بصيد نوع من أنواع الطيور يقال له القطا ليلا، واعترضنا بعض الإخوان وقالوا إن صيد الطيور في أوكارها ليلا محرم، مستدلين بحديث لا تأتوا الطيور في أوكارها ليلا. ما حكم صيد الطيور في أوكارها ليلا وما مدى صحة هذا الحديث؟ هذا الحديث لا يصح عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، والصيد جائز ليلا ونهارا، إلا أنه في الليل على خطر، لأن الإنسان قد يتجشم شجرة تؤذيه أو حفرة يقع فيها لشفقته على إدراك الصيد. أما من حيث الصيد نفسه فإنه حلال ليلا ونهارا. قال الله تعالى: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ولم يقيد زمنا دون زمن. نعم.